السلام عليكم يا حلوين. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true. Okay شباب حلو، المقطع اليوم راح نلعب Lucky Block او بلوكات الحظ، بس هاي المرة يا شباب بلوكات شوي مختلفة. راح نلعب هذا النوع من بلوكات الحظ. Okay، فنقول يا رب اول اشي يطلع لنا حظ حلو، يعني بوجنات، يعني شوية شوية. Okay يا رب يا رب شي حلو. هذا همين okay obsidian ما احتاج، أو يمكن نحتاج له في البلوكات obsidian، لان okay ما في بلوكات. Okay شكرا لك obsidian. Okay خلينا نشيل هاي يا رب حلو. Okay يا رب تجينا، لا انحرقنا شباب، انحرقنا شباب. يا ليل. Okay خلينا نشيل هاي. Oh my God blaze، اعتقد راح نجيب ام العيد يا عيال. فدقيقه خليني اسوي شغله. هو وينك blaze؟ Okay احط لك هاي هنا، جيب هاي. Okay نحطها هنا حتى بعد لا يدمجنا. Okay بس خلينا ناخذ لنا شوية اكل. Okay ناخذ هاي. Okay اخذ هاي حلوين. وش ناخذ بعد؟ Okay خلاص سوينا بنطلون شباب. سممت نفسي بالغلط شباب. Oh my God. Okay ناخذ لنا هذول الخشبايات، نسوي لنا سيف. والله شباب هسه نص قلباني، والله نص قلب يا شباب. شباب لازم اخذ لي regeneration وما ادري شو اسمه ذا، لان صراحة شباب نص قلب يا عيال، والله ما يصير كذا، والله اني ورع. Okay في لوكيا بلوكايا اخذت لهناك. اوه جوني دروع، حلو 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 حلو. Okay ناخذ لنا كل الدروع حلوين. Okay شباب هسه لازم نروح للنص شباب، لازم نروح للنص، نروح نجلد الناس. Okay لان طفل شيطاني في جزيرتي الصراحة. Okay خلي اهلث شوي، نشيل لنا هذول اللوكات بلوكايات. اوه كفو جوني بلوكات كلش حلو كلش حلو حلو حلو. Okay تعال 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 ستيفي، تعال. ستيفي، هذا ستيفي الاحول شباب. هي اللي بعده، اللي بعده، هاي حرقني والله انك ورع. وخر كلب. هي شنو هذا؟ هاي شنو هذا؟ نحن مو تضرب بطيء. Okay تبلع انت، okay تبلع انت تشلك مالتك. خلي اخذ لي هاي. Okay لان الصراحة شوي دمجت. خلينا نبدل هذول مع chain. Boot iron اقصد. حلوين. Okay تعال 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 يا ورع. السلام عليكم. هلا والله، هلا والله، هلا والله، تبلع يا ورع. هاي okay. ايه فزت. شوف فزت يا عيال، والله جلدناهم جلد. لو ان شوي ال game كان قصير بس حلو يعني جلدناهم. Okay شوف الحين دخلنا ال game الثاني، وان شاء الله يا شباب يكون game جلد زي ال game الاول. اي كفو الحظ، والله انه حظ مرة اسطوري يا عيال. من بدايتها يجونا diamond. Oh my God، والله شكل لنا راح نفوز اليوم. اذا ما افوز والله اني ورع عنو. Okay ف yep. Okay خلينا ناخذ، والله هواي diamond، شكلي راح افول يا عيال. والله مساكين تونا طبينا بال game واني راح افول diamond. Okay خلينا نشيل لنا هاي، وبعد هاي اعتقد دخل حبه لو بعد فيه. اي كفو كفو في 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 في. طبعا شباب اذا تحصل رتبه YouTuber او obsidian الصراحة من تشيل البلوكات ال iron يجوكم محللات، عرفتوا شلون؟ فهذا فد شيء كلش اسطوري كلش حلو، عرفتوا كيف؟ فعلى السريع يا شباب خلينا نحلل لنا البلوكات ال diamond، نسوي لنا chest plate. Okay جيب chest plate، بنطلون، خوذه و boot. Full armor diamond يا شباب. Oh my God. تونا طبينا بال game يا عيال. Oh my God، بعد diamond ايش تسوي بينا الحين انا يا شباب؟ والله شكلنا راح نصير شباب شنو راح نصير؟ خلاص فزنا بال game، ضمننا 90% من ال game، بس اخاف هسه بس من اتشي واحد انه يجيني شخص ورع و noob ويوقعني، هذا الاتشي اللي خايف من يمه انا، عرفت شلون؟ بس خلينا ناخذ لنا هذولا. دائما شباب اسوي دروع diamond واكون اني اكثر شخص مدرع في ال game كله، وبعدين يجيني شخص ورع عنده سيف knockback او اي شيء، خلاص I'm dead في ال void، عرفت شلون؟ فبس الله يستر، ونحاول شباب نحن يعني نحاول شباب يعني عرفت كيف؟ نحاول نحن ما نوقع. Okay بس خليني اخذ لي هذول شوية اكلات. هاي وخر pig pig pig، وخر ورع ورع وخر، ما بي يا اخي هذا اذا ضربته خلاص I'm dead، I'm dead اذا ضربته. وخر يا ورع، لا تحطني اقتلك، لا تحطني اقتلك، عرفت كيف؟ ف okay نسوي زي كذا حلوين. يلا هسه اروح ادرعم. Okay هنا في شخص، لا ما في، اللي بصفي بده يجي، فشو نسوي له؟ نسوي زي كذا، نروح لكذا. Okay اقول له السلام عليكم ستيفي، هلا والله، والله مدرع همين ذا يا عيال، والله ذا مدرع همين، بس ما عليكم شباب، نجي لذا شباب، نجي لذا، عرفت كيف؟ والله عنده ذا grappling bow، عنده سيف، حلو حلو، والله هذا همين شباب مدرع، بس ما ادري شلون الصراحة جمع له كل ذا، بس يعني كفو. شباب نروح للنص. بما انه هنا اللي بصفي ما في احد، وهمين هنا ما في احد، فخل نروح للنص بال bow المتنقل على السريع. Okay وصلنا للنص بنجاح، حلو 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 حلو. Okay هنا في شخص دا يسوي رحله كهفيه وما ادري ايش يسوي. اي ورع يلا. Okay في واحد هنا، السلام عليكم، هلا والله. شباب والله مسكين ذا شكله مأفك مأفك، لو ملقلق لو ما ادري ايش سالفته، فخل نروح له شباب نأدبه، يعني نأدبه شوية، عرفتوا كيف؟ بس شوية. Okay بس والله ذا يخوف يا عيال، والله خاف يوقعني ذا. okay، خلينا ننتظر ذيك هاي ال bow حتى يرجع. خلاص ال bow صاير 100%، فنروح لهي الجزيرة. okay، اقول ذا السلام عليكم، الله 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 يحييك، الله يحييك. هاي ورع تجلدني يعني full diamond، تجلدني، تشوفني full diamond وتمد ايدك علي، يعني من المستحسن انك تستسلم ورع، من المستحسن انك تستسلم. تعال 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 يا ورع. والله شباب والله ذا لعيب، هم زين يعني مدرع او كنت خلاص I'm dead، عرفت كيف؟ والله شكله، والله شباب على بالي هاي golden apple. okay، بس بقى واحد شباب، بس بقى واحد. oh my god، هذا همين grappling bow. يا اخي وش السالفه؟ كلها grappling bow، كلها هذا ال bow اللي يسحب. انزين okay، خلينا نرجع للنص اول. okay، بس يا رب يا رب ما يا رب ما نجيب العيد. okay، نروح للنص اول. حلوين، هسه اعتقد نقدر نشوف زين. okay، وينك يا ورع؟ وينك يا ورع؟ ها، شفتك شفتك يا ورع. okay، خلينا نروح لهاي الجزيرة اول مرة. okay تي. okay، سلام عليكم، ما ضربني ولا ضربة. هاي بس واحدة. هي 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 هي. والله طق فيني combo يا عيال. هي هي هي. والله GG، هم زين قتلته. وشفتوا يا عيال ال combo في الاخير؟ والله كنت راح انجلد، بس هم زين. okay، game حلو. وي. okay شباب الحلو، دخلنا ال game الثالث الاخير المقطعنا اليوم. اذا كان ذا ال game شوي طويل فبيكون هذا ال game الاخير للاسف، بس اذا كان هذا ال game هاي شنو السالفه؟ كلها obsidian. بس زي ما قلت لكم يا شباب، اذا كان ذا ال game قصير فما عليكم، بعد نلعب game رابع وخامس وسادس وسابع وثامن وتاسع ومليون. هاي شنو هذا؟ هاي please ال pickaxe، please. لا شباب، ال pickaxe راحت، لا والله كنت راح افول iron و diamond وزي كذا. يا ليل يا اخي، وش ذا الرق الورع؟ وش ذا الرق البيض؟ يا رب يا رب pickaxe، يا رب pickaxe، يا رب يا شباب، وش ذا الحظ البيض؟ okay، مو مشكله، يلا مو مشكله. اجتني فكرة اسطورية يا شباب، دقيقة خلي اشوفكم هاي الفكره، بس خلي اخذ لي هذول البلوكاتين. يا الله على السريع. هاي شنو؟ ايش فيك انت؟ وش فيك تشمر علي؟ شو اسمه ذا ال arrows ما ادري شنو ال bow. okay، شكرا على ال arrows. okay، ما مقصر. okay، خلينا نزبن هنا، نسوي زي كذا. حلوين. اول شيء نسوي لنا crafting table وستيكات. حلو، نحط لنا ال crafting table هنا. اول شيء نسوي لنا pickaxe، عرفتوا كيف؟ ونسوي لنا خوذه هيك يعني ترقيع، عرفتوا كيف؟ okay، جيب الخوذه. حلوين. okay، شكرا لك، thank you. هسه اي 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 اي، شلون ال damage ثاني يا عيال؟ هاي وخر وخر انت، ما بيك ما بيك ورع. okay، هسه خلينا نشيل هذولا براحتنا. والله شكله ذالي بصفي ما يبشر بخير ابد، فخلينا نشيل بس هذولا diamond وبعدين نفول diamond easy easy شباب. okay، حلو، بس نلحق على ال crafting. okay، سوينا chest plate. هسه بس بقى بنطلون و boot. okay، فنقدر نجمع ال diamond ونسوي لنا حتى boot. معلش، في بلوكة iron اعتقد اذا ما خاب ظني. okay، لحد هسه عندنا 5. Okay، خلينا نسوي لنا okay 6، بس بعد واحدة حبيبي. اي كفو كفو كفو. okay، اعتقد راح نفول شباب، اعتقد راح نفول. okay، نسوي لنا بنطلون حلو ونسوي لنا boot. يا اخي معليش معليش شباب، ما عليكم. حتى boot من iron مو مشكله، اهم شيء مفولين. بس اكل. okay، نسوي لنا اكل على السريع وخلاص خلاص خلاص. okay، هسه نروح لهذا. والله شكله مسكين ذا مأفك يا عيال، والله شكله ذا. okay، فلوس زايدة يا عيال، فلوس زايده، نبني ار وما ادري ايش اسمه ذا نبني. لا والله skin رقيه انت، ها skin رقيه. والله مسكين. يلا برا برا، يلا مع السلامه. okay، شباب، والله شكلي راح اروح النص. نقدر نسوي MLG؟ اي شباب نقدر. يا اخي يا اخي قلت لكم ابو المور، يعني ابو المور محترف يا عيال. okay، شوف في بعد ايش في مين. okay، هنا في شخص، خليني اروح ادبه لان شكله مو مؤدب. او هنا في شخص اقرب. yep، خل نروح لهذا نأدبه اول وبعدين نروح كلها اليوم، كل يوم كلكم ادبكم. يلا مع السلامه. وري تعال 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 تعال. والله شمر لتي انت، هاي حركة حق المنوب يا ورع يا ورع، كفو. والله مسكين ذا مات الورع. okay، هنا في شخص اذا ما خاب ظني. yep، بس والله شكله عنده cape ذا، محترف شوية، محترف هواي هواي يا عيال، والله محترف ذا، محترف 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 محترف. تعال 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 تعال. okay، موت. حلوين شباب، محترف noob قوي ما ادري شنو. اجلده اجلده. والله يا عيال جلدناهم جلد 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 جلد. okay، هاي forest path شباب، اسف اذا في اصوات خارجية شباب، اسف شباب اسف. okay، نسوي زي كذا. لا! شباب في شخص يوقع يتوقع شباب، والله صراحة بس اني يا عيال والله كان صراحة اذا فزنا بيكون game مرة اسطوري ومرة حلو، بس للاسف ما قدرنا نفوز بال game. معلش شباب مو مشكلة. okay، فيا شباب الحلوين، اعتقد لهنا وصلنا نهاية المقطع. اتمنى عجبكم هذا المقطع، اذا عجبكم المقطع سووا لنا like، اشتركوا بالقناة اذا مو مشتركين، واهم شيء يا شباب فعلوا جرس الاشعارات على نزلت مقطع وشي بيقول لكم امير الورع نزل مقطع check عليه، وبس مع السلامة. بي.